تعرفون ذاك الشخص اللي ينام هواي وكلامه قليل، ومتصل بالإنترنت طول الوقت بس ما يحكي ويا أحد، ويحاول إنه ينهي يومه بسرعة، يضحك هواي وعلى أي شيء، وبنفس الوقت يحزن هواي وعلى أي شيء حتى لو كان صغير أو تافه، يسامح بسرعة ويرضى بسهولة، يحب الوحدة ويصرح هواي. هذا الشخص مو كسول ولا مهمل ولا غبي ولا حتى بارد. هذا الشخص حمل شي فوق عمره بهواي، ومن كثرة الخيبات والصدمات صار ميت الجسد وحي الروح.